البرقيه هذه اللي راكم تشوفوا فيها خوتي، هذه رسلها الكيان للمملكه. هذه ماشي برقية تعازي ولا برقية شكر ولا كذا وكذا، برقية سرية يبلغه فيها، يقول له روح رفد الجيفان تاعك عليا. دوك نفهمك طريقه اكاديميه. سقوط ثلاث ضباط تابعين للجيش المغربي اثر قصف ايراني استهدف قواعد عسكرية تابعه للكيان الصوصي. ونهضر معك بالدليل. اولتها الرقيب مهدي جينور، ثانيتها الرائد جمال ادريس، وثالثتها هذا مازال ما ماتش، راه في حاله خطيرة متواجد بمستشفى بحيفا، يعني راه ميت قل ربع، يعني عدد الضحايا ثلاثة قل ربع. ثالثتها نور الدين التازي، نور الدين التازي هذا راه عاد قل ربع. وتحية كبيرة لرجال الخفاء اللي راهم داخلين لك، يعني حتى الكوزينة لداخل، ماشي الكوزينة توغلوا لك حتى الفريجيدار، حتى الثلاجة، هذيك limonade اللي راك داسها مور الكابويه باه ما يشربوها لكش وجبدوها. تحية كبيرة لرجال الخفاء، واللهم احمي الجزائر وشعبها.